سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الصراحه انا رجعت لكم هذا النهار بعد واحد الفتره اللي كانت طويله شويه ديال فتره النقاهه، بعد واحد العمليه جراحيه كنت درتها. المهم بما ان الامور ولات كتحسن عندي شويه بشويه، انا جيت لكم اليوم الجديد بما يخص الشعر البنات اللي ما عندهمش لو طون سيرتو الوقت باش يديروا البروش، باش يديروا ليساج، باش يديروا البنات اللي عندهم اللي كيديروا هادشي يوتيوب ولا نابورت، كيبغيو يصوروا فيت في تخرج من لادوش تبغي تصور فيت في بحالي انا دابا يلا خارجه من لادوش. سي بور سا بغيت نبارطاجي معكم هذا البرودوي اللي سمعته بصراحه كلشي كيهضر عليه، يعني لا في اليوتيوب ولا في انستغرام ولا في الفيسبوك. سمعت كلشي كيهضر عليه مزيان، كومونديتو مون طور باش نشوف نديرو هذا النهار لي سياج اونصومبل انا وياكم. فوالا لو برودوي هو هذا، راكم كلكم كتشوفوه كان في انستغرام ولا في فيسبوك. هذا سي بور ديفينير لي بوكل، ها هو. وهذا سي سبراي ديالو الفيكساسور بور فيكسي لي بوكل. وهذا فين هو هذا صغير، ها هو هذا لو سيروم جو بونس ابري لو بوكل، فوالا لي بوكل سيروم كابيلير. فوالا هذا السيروم يمكن حتى كينشف لك شعرك وكتسالي واش سميتو، عاد كديري ان بو سيروم من الفوق. المهم انا جيت اجوردي باش نديرو لي سياج انا وياكم. كما شفتوا شعري مازال يلاه ها هو يلاه مغسول، واخا يكون شعر طويل، انا شعري طويل شي شويه راه طوال باسكو كندير ليه داك اللازير اللي كنت بارطاجيته معكم في واحد لا فيديو هي ا مومون دوني. اللازير بوغ لا روبوس ديال لي شوفو. الصراحه انا شوي تري كونطونط لان ما كانش عندي بزاف ديال الشعر هكا وما كانش طويل، طولوا لي بزاف. اللي كنصح به دايوغ لي في وليو باش يشريو لي شامبوان تو هذاك لي برودوي كلها شريو ان لازير. بون لي البري ديالو راه يمكن هضرت لكم عليه في واحد الفيديو، مي الي تري تري افيكاس. المهم كتاخدوا واحد بتيت نوازات ديال هاد لو برودوي هذا. فوالا هنا لقيت كيديروا يحلوه، فتا كدوري غير هاد البوشون شي شويه، كديري اون بتيت نوازيت هنايا في يدك، ما تكثريش بزاف نون بلو، ها هو غير شويه تشوف كوم سا في اونتر تي مان تشوف، وكديري هكا كتهزي من التحت باش البرودوي تيبينيتري في الشعر ديالك هكا. اي سا سون تري تري بون. ما عرفت واش سا سون الزعتر ولا سا سون بحال هكا، يمكن سا سون الزعتر قالك نواد كوكو، مي انا جو سون بلوس كنشم بلوس الزعتر كو نواد كوكو. ويمكن تقدر تكون يكونوا دايرين فيه نواد كوكو، جو سي با، مي انا جو سون بلوس الزعتر. فوالا تزيدوا شويه نتوما ديروا فيه على حسب شعركم، الطول ديال شعركم. ولا عجبتكم من بعد النتيجه وتقدر لكم البرودوي، راه من داك السيت كتغارديو السيت وكتكومونديوه من عنده دائما. هانتوما انا هكا كندير اي سورتو هنا القدام باسكو سي القدام، وهنا الفوق فين كيكونوا دوك لي فريزوتي هنايا طالعين كنديرو ان بو بارتو. هانتوما كتديروا ان بو بارتو كتغماسي كوم سا شعركم باليدوان تاعكم. فوالا هكا فوالا. كاين دي فوا اون با فريمون ترو طون باش انك ولا طابا المورال ولا دي فوا مع البرد ولا فريمون طالا فلان دي فوا باش انك تنوضي وتصاوبي شعرك وتقادي صافي كتخرجي من لادوش كتقولي فيت فين ندير دي فوا غير شي فولار ولا شي حاجه شي دريره ونخليه كوم سا او ميم طون كتريحي شعرك نيت. هاد لا بيريود هادي ديال ليفير
تريحي شعرك او ميم طون كتريحي لابو ديالك وكلشي كاع من ديك لي برودوي شيميك اللي كتكوني دايرهم في شعرك. الا كنتي كتصبغي بزاف كتحاولي هاد لا بيريود ديال ليفير كتريحي شعرك شويه من داك الصباغات. تي غوبرون هكا البرينطون ان شاء الله تي غوبرون كاع هداك الشيء اللي كديري. مي باغ كونطخ لو فيزاج الا كان عندكم ان بيلينغ افير، البنات عيطولي بزاف على لي بيلينغ، هذه هي لا بيريود اللي خصكم ديروا فيها البيلينغ. هذا سي ليفير نورمالمون سا فيني لو موا دو ان بو بري الموا دو مارس او الموا قاعده افريل مي افريل فاش صافي ما كيبقاوش الطاكات راه يبغيو يدير لكم لو بيلينغ. المهم انا كنهضر او ميم كنوريكم. انا درت هذا نخليه شي شويه فوق شعري هكا، فوق شعري هكا ينشف لو برودوي شي شويه. ابري غادي نزيد عليه هاد السبري اون اتوندون هاد شعري يدير شي شويه البرودوي يبينيتري في شعري شويه. نهضر لكم على واحد البيلينغ كنت فاش مشيت لتركيا مؤخرا. كم شفتوا لي فيديو الاخرين فاش مشيت لتركيا قلت ان ايسيي جو مسوي دي جافي ايسيي واحد البيلينغ تيديروه هما تما في لا تركي و فريمون بون. قلت الدكتوره اللي صاوباتو لي فاش صاوباتو لي الدكتوره سولتها دابور شنو نوع ديال لي بيلينغ في انني كنعرف كلهم لي بيلينغ كنعرفهم زعما ما يقول لي حتى واحد عليهم. الدكتوره هضرت لي على بيلينغ اللي انا جو تروفي كو سيتي بيت كي زعما كي يتباع ب 20 اورو في امازون. هاد البيلينغ غير الطريقه ديالو اللي انا فايته دايراه ودايره لو دوغري اللي هو بلو فور، غير هو الطريقه باش دارتو لي والله ما طيحش على بال. هنايا يديروا البيلينغ يصاي هي درت لي واحد الطريقه غادي نبارطاجيها معكم فيت في اون اتوندون كنصاوب شعري او ميم طون. شنو دارت لي نتوما؟ مازال عندي شويه ديال لي طاش ولكن ايزون بوكو ديمينوي. نتوما مازال هذا الشيء ولكن هذا سي ان فون ديال لي طاش اللي خصهم داك الجلده خصها تطلع. يعني واخا ندير لي البيلينغ واخا كلشي ما غاديش تطلع ليا الجلده على ان بو بري واحد 3 ans. En attendant, je camoufle des fois avec les fonds de teint, avec des produits et tout. Et je soigne en même temps بلا ليد. كندير لي سوان ديال لا ليد اللي عندي في الدار حتى هو. و شنو كندير دي برودوي دي كريميتو بور ريجينيري لا بو فيت في. المهم هاد البيلينغ تي سي ا 15% اولا 15 دوغري، المهم 15%. كتشريوهم من امازون ولا من دوطخ سيت، راه كاينين فريمون بزاف كتشريوه. و شنو انا كنقول لكم شنو دارت معايا الدكتوره. دخلنا لواحد لا شامبر اللي هي داك الدكتوره او ميم طون دكتوره ديال التجميل، هي اللي كانت كتفتح البنات تما. تلاقيت مع بنات بزاف كانت كتفتح ليهم يدو هادي او ميم طون دارت ليا البيلينغ. دارت ليا داك البيلينغ فوجي تي سي ا ديال 15%. حسبات ليا 5 مينوت. دارت البرودوي بالقطن، غير القطن عادي ماشي ميم با دي دوك لي هذوك سميتو ديال القطينات هذوك ديال هوانات قدري، ماشي حتى داك ديال ديماكيون، دوك القطن ديال ديماكيون القطن عادي. درت فيه تيسيا، درت لي هكا على وجهي طق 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 من هنا من وجهي كله. تسنات 5 مينوت. قالت لي غسلي وجهك. غسلت وجهي مسحته، غسلته بالماء بارد قدامها ومسحت وجهي. ابري دارت ليا ثاني هذاك البيلينغ هذيك تيسيا، دارت ليا اونكور سور هذوك سميتو او ميم طون. كتشوف لي زوندغوا اللي هما لان كتبان شي بيوضيه فاش كديري داك البيلينغ، كتبان شي بيوضيه شويه من هنا ومن هنا. المهم كتحاول هي ما تاتاكيش ديك البيوضيه باش انها اللي دو هذاك البيلينغ الاول باش ما تحرقش الجلده. كتمشي غير لي زوندغوا اللي هما مازال فيهم سيرتو كتانسيستي على لي زوندغوا اللي فيهم لي طاش. درت لي هذاك سمي داك لا دوزيام فوا تيسيا دوزيام فوا باغي 5 مينوت. وعاودات غسلت ليا غسلت انا وجهي. كنمشي انا وياها الحمام
كنغسل وجهي قدامها يطوب الماء بارد، عاوتاني كنرجع درتو لي 5 فوا 5 فوا درنا هاد الطريقه. صافي ابخي عطاتني واحد لا كريم ديك الساعه من عندها ديال بحال سيكالفات، عطاتها لي درت ليا شي شويه، درت ليا داك ديال واقي الشمس ولا درتو لي وما خرجنا من لا كلينيك. مشيت للوطيل، بقيت هذاك النهار قالت لي ما تقيسيهش بالماء، ما تقيسي حتى حاجه بوندون 3 جور، قالت لي توش با الو. المهم ما توشيتش انا لا بالماء حتى حاجه، كنمسح وجهي غير فريمون بلي كريم اللي كانت عطاتني. التروازيام جور ولات لابو كتتقشر، ولات جو بولي مي فريمون بواحد الطريقه امبرسيونونط. جو بولي كندير هكا كينزل، تتنزل الجلده كلها، كتمشي الجلده كلها. او بو دون سيمين صافي مبقى ولا وجهي. هانتوما كانوا عندي دي طاش هنايا، كانوا هنايا هانتوما الا جيت نوريكم راه فريمون كاين غير ان فون دو طاش، ها كاين غير مازال واحد شويه هنايا وهنايا اللي هادو مازالين كنتريتيهم انا بلا ليد. ابري صافي منين كنت جا داك لابو كلها مشات، وليت كندير غير لي سوان ديال سيكالفات. وفاش كنخرج كندير واقي ديال الشمس ديال 50 ديال واقي ديال 50 ولا بلوس. هادشي اللي خرج لي هذا البيلينغ هذا البنات، والله خرج لي من اروع لي بيلينغ اللي درتهم هنا في فرنسا كلها. بورطون كنت درت ديال التيسيا والفينال درت، وهذا ديال 15 دوغري ديال 15% خرج لي احسن بيلينغ من هذاك لي بريباراسيون، خرج لي احسن بيلينغ من هذاك الشيء اللي درت كله. فوالا هذه بغيت نصحكم بها. اللي بغات اي معلومه تعيط عليا كما كتعيطوا عليا دائما، انا غادي بقدر المستطاع نجاوبها. المهم غادي ندير دابا في كو البرودوي شويه الى بينيتري، ندير هذا ديال السبري ونشوفوا الطريقه اونصومبل، نشوفوا النتيجه بليتو اونصومبل. فوالا هانتوما البنات، انا ديجا النتيجه كتشوفوها من هنا هانتوما. وغنحاول نخليكم من بعد فاش غادي ينشف الشعر ديالي. انا ما بغيتش نتوشيه بسي شوفو، نخليه هكا ينشف طبيعي. اون اتوندون ندير دوطخ برودوي لوجهي باش على ما ينشف الشعر ديالي. فوالا البنات، ها اللي في ديفينيتيف ديال النتيجه ديال هاد لي 3 برودوي كما وريت لكم قبيله. درت البوستر ها هو هذا بور ديفينير لي بوكل هذا. ابري درت معكم هذا سبري وخليت شعري حتى نشف مزيان، وعاد درت سيروم. وها هي النتيجه، ها نتوما كتشوفوا. انا سي فري معنيش هاد لي بوكل كلهم، شوي تري كونطونط ديجا. ما عطيش انتوف، ما عطيش شعر مشعكك، ما عطي والو. ها هو ها الريزولطا، ها نتوما ها الريزولطا. ها نتوما ها لي بوكل، شوفوا لي لا بوكل كي دايره، والله لا مانيفيك. شوي تري كونطونط انا بهذا البرودوي هذا. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الوقت ميم باش تمشي للخدمه وسي الماتان، كتاخدي لا دوش فيت ديري البرودوي وكتمشي للخدمه. وكاع حتى الخدمه كتدي معاك السيروم على ما ينشف شعرك وكديري كاع في الخدمه. فوالا باسكو دي فوا كنشوفوا في انستغرام كنشوفوا دي فيديو نتاع لي فيلمي كنقولوا اسكو سي فري او سي با فري. هانتوما وي سي فري لو برودوي الي كوم سا. درت معكم هاد لي زيتاب كلهم
يعني با با درت معكم لي زيتاب. ها هو لو فينال. انا ما نكذبش في الفيديوهات ديالي. ها نتوما، ها هو كلشي. ها نتوما ناتوريل. بغيتو ديروا من بعد دي بتيت بوندانا ولا دي بوندا هكا، ولا فولا، ولا بوندو، ولا نتوما شوفوا شنو كديروا. ديرهم سان بيش با، كيبقاو فريمون، كيبقاو لي بوكل زوينين، وكيبقاو كي ما كيكونوش طالعين دوك لي فريزوتي، وكيبقى لي شوفو ايفي مويي. فوالا البنات، انا تبعت معكم هاد النصائح كلها. كنتمنى انكم ما تبخلوش عليا بلايك، كومونتير، وب ابوني، تبارطاجيو مع بنات اخرين باش يعرفوا لا رياليتي ديال هاد لي برودوي هذا. ما يمشيوش ويشريو غير هكا ديال اي برودوي، ماشي غير هذا. ما يمشيوش غير حنا ما كنبارطاجيو معكم في يوتيوب دي برودوي غير باش انكم تستافدوا منهم، وما تمشيوش تكومونديو غير كومسا منكم راسكم حتى تشوفوا النتيجه عند بنات اخرين. عاد ديروها حتى نتوما. فوالا، كنتمنى لكم ليله سعيده. كنجو في ا توس اي ا تو دي غرو بيزو. اي كنشكر بعدا قبل ما نسد الفيديو، كنشكر الناس بزاف، البنات، الصديقات والاصدقاء ديالي اللي كلهم عيطوا ليا فاش سمعوني مريضه. تواصلوا مع ايمن يعني في الخاص كل شيء، تواصلوا معاه، عيطوا عليا كل نهار، كانوا كيعيطوا ليا. كنشكركم بزاف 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 الصراحه، والله العظيم ما نسرش خيركم. نتوما فريمون فوزيت ما فامي ديال اليوتيوب، فوزيت ما فامي دو كور اوسي. فوالا لي في ا تري بيانتو. هادشي اللي نقدر نقول لكم، et à la prochaine.